قعدتي من النوم ومالك خلق تسوين طبخة كبيرة، موظفة وما عندك الوقت، بس نقعد تمن وتعالي شوفي. راح تقصصين بصل أول شي وأي نوع خضار ثاني متوفر. أنا خليت فلفل أحمر، طماطة، وهذا البصل الأحمر. تقصصينه بالطريقة اللي أنت تعجبكم أو تناسبكم. راح تضيفينه كله بالتبسي وتضيفين فوقه حمص، سواء أنت طابخته ومجمدته أو مال قواطي جاهز ما راح يفرق. راح تضيفين فوقه معجون طماطة، ملح، بابريكا، زيت الزيتون، عصير الليمون ودبس الرمان. تخلطينه كل الزين وتجيبين ورق الزبدة بس تبللينه وتخلينه فوقه حتى لا يحترق من راح ندخله للفرن. بهذا الشكل راح نسوي بس وتدخلينه الفرن. التمن هالمرة عجبني أسويه بالشعرية، حمستها وضفت عليه التمن اللي كنت منقعته، رشة ملح ومي وخليته يستوي، والأكلة صارت جاهزة. طعم وشكل يخبل، جربوها وعلى مسؤوليتي.